السلام عليكم. اهلا وسهلا بيكم في قناة فن الكروشيه. في الفيديو النهاردة ان شاء الله هنعمل الغرزة دي. غرزة جميلة وسهلة جدا وتنفع لأغراض كتيرة، تنفع للشنط وتنفع الكوفيات، تنفع كمان بلوزة أو بلوفر، وتنفع كمان للرجال والنساء مع اختيار اللون المناسب. ويا رب فيديو النهاردة يعجبكم، ويا ريت تعملوا لايك للفيديو، ولو أول مرة بتشوفيني اشتركي في القناة وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد بنزله. ولو حابة تتعلمي الكروشيه هتلاقي في صندوق الوصف سلسلة لتعليم الكروشيه للمبتدئين. ويلا بينا نبدأ ونصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، ونقول بسم الله الرحمن الرحيم، ونشوف الخيط المستخدم ونشوف الإبرة المناسبة للخيط. هنشتغل الغرزة بتاعتنا النهاردة بخيط برنسز وإبرة مقاس 3.5. أول حاجة عقدة البداية، وبعد كده هنرتفع بعدد من السلاسل بمقاس العرض اللي احنا عايزينه. وليكن المقاس ده هو مقاس العرض اللي احنا محتاجينه. انا عملت تقريبا 20 غرزة هشتغل عليهم. هرتفع طبعا سلسلة، ودي سلسلة الارتفاع، طبعا انا ما بشتغلش في سلسلة الارتفاع خالص. وبعد كده هعمل في اول غرزة تقابلني بعد سلسلة الارتفاع هشتغل فيها غرزة حشو. هدخل واسحب الخيط، وبعد كده هيكون عندي حلقتين على الإبرة، هلف الخيط واطلع من الحلقتين، يبقى ده غرزة الحشو. وهكمل بنفس الطريقة السلسلة كلها، ادخل واعمل غرزة حشو في كل غرزة تقابلني بالشكل ده. بالشكل ده عملت السلسلة كلها بغرز الحشو. بعد كده هرتفع سلسلة واحدة بس، وطبعا السلسلة دي سلسلة للارتفاع بس مش هشتغل فيها. وبعد كده هدخل في اول غرزة تقابلني بعد سلسلة الارتفاع، هلف الخيط على الابرة وهدخل تحت حرف الفي زي ما انتوا شايفين كده، الضلعين تحت الضلعين بتوع الغرزة. وهسحب الخيط كده، هيكون عندي 3 حلقات على الابرة. هاخد الحلقة التالتة وهطلع من الحلقتين اللي على الابرة. شايفين؟ هعملها تاني، هلف الخيط على الابرة وهدخل على الغرزة اللي عليها الدور، وهسحب الخيط واطلع بيه. هكون كده 3 حلقات على الابرة. ال3 حلقات هاخد الحلقة التالتة وهطلع بيها من الحلقتين التانيين زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. هعملها تاني، هلف الخيط على الابرة وهدخل في الغرزة اللي عليها الدور وهسحب الخيط. بعد كده الحلقة التالتة هطلع بيها من الحلقتين بالشكل ده، وهكرر نفس الغرزة بنفس الطريقة لغاية ما أكمل السطر كله. هلف الخيط على الإبرة وبعد كده هدخل في الغرزة اللي عليها الدور تحت حرف الفي، طبعا تحت الضلعين بتوع الغرزة. وبعد كده هسحب الخيط أطلع من الغرزة بالحلقة الثالثة من الحلقتين اللي على الإبرة، وهكمل بنفس الطريقة لغاية ما أخلص السطر كله. اخر غرزة عندي هدخل برضو تحت الضلعين بالشكل ده، وهسحب الخيط وهطلع من الحلقة الثالثة واطلع من الحلقتين اللي على الابرة بالشكل ده. بعد كده هعمل سلسلة وهلف الشغل معايا. عندنا الغرزة هتكون بالشكل ده زي ما انتوا شايفين كده. عندي هنا كده حرف الفي، هعمل
غرزة الحشو بعد ما ارتفعت طبعا سلسلة، وانتوا عارفين ان ارتفاع السلسلة مش بشتغل فيه. هدخل في اول غرزة تقابلني بعد ارتفاع السلسلة، بس هدخل في الضلع الخلفي للغرزة بالشكل ده. هدخل كده وهسحب الخيط واطلع اعمل غرزة حشو عادية. بعد كده هدخل في الغرزة اللي بعدها في الضلع الخلفي برضو واعمل غرزة حشو عادية، وبالشكل ده هعمل السطر كله بنفس الطريقة، غرزة حشو عادية لكن في الضلع الخلفي للغرزة. بالشكل ده خلصت سطر غرز الحشو في الضلع الخلفي زي ما قلت لكم. بعد كده هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهكرر نفس السطر اللي انا عملته قبل كده، اللي هي هلف الخيط على الابرة وهدخل تحت حرف الفي كله وهسحب الخيط، وبعد كده اطلع بالحلقة الثالثة اطلع بيها من الحلقتين التانيين بالشكل ده. هلف الخيط وادخل في الغرزة اللي عليها الدور وهكمل بنفس الطريقة. هلف الخيط واسحب الحلقة الثالثة من الحلقتين الموجودين على الإبرة بالشكل ده. هكمل لغاية ما اخلص السطر كله. يعني الغرزة عندنا عبارة عن تكرار سطرين، سطر حشو في الضلع الخلفي للغرزة، وسطر اللي انا بعمله دلوقتي اللي الف الخيط وهدخل بالشكل ده اسحب الخيط واطلع بالحلقة الثالثة من الحلقتين الموجودين على الإبرة زي ما انتوا شايفين بالطريقة دي. الغرزة عندي عبارة عن تكرار سطرين. هنكمل بالشكل ده لغاية آخر السطر، وبعد كده هرتفع سلسلة واحدة بس وهلف الشغل وهشتغل غرزة حشو في الضلع الخلفي للغرزة. زي ما واضح كده هلف الخيط على الإبرة وأدخل في الغرزة، وبعد كده أطلع كونت الثلاث حلقات. هطلع بالحلقة الثالثة من قلب الحلقتين الموجودين على الإبرة، وهكرر نفس الطريقة لغاية ما أخلص السطر كله. غرزة بسيطة وسهلة جدا، وأي حد مبتدئ يقدر يعملها، سهلة جدا. بالشكل ده بعد ما خلصت السطر هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهعيد برضو نفس الموضوع، وهشتغل غرزة حشو في الضلع الخلفي للغرزة بالشكل ده. طبعا أول غرزة بعد سلسلة الارتفاع، وهشتغل غرزة حشو عادية في الضلع الخلفي زي ما انتوا شايفين كده شكل الغرزة. هرتفع عدد من الأسطر وأرجع أوريكم شكل الغرزة عامل ازاي. وده الشكل النهائي للغرزة، وبتمنى فيديو النهاردة يكون عاجبكم، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، وكمان ما تنسوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على الجرس عشان يوصل لكم كل جديد بنزله. ويا ريت تقولوا لي رأيكم في الغرزة في الكومنتات، وبتمنى لكم التوفيق، وشكرا على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله.